السلام عليكم، شلونكم يا مواطنين؟ بس حبيت اشوفكم قصة العذاب. قعدت الصبح السيارة عطلانة ما تشتغل، يعني من البرد البطارية انتهت. فهسه انا مضطر امشي للشارع ذاك من هناك اروح اركب بالباص. يعني والله فاجأتني السيارة، يعني البارحة لما اواصل تعطل احسب حساب، بس قعدت الصبح معتمد انه اروح بالسيارة فما اشتغلت. لا والمشكلة شنو؟ الباص ب2.5 دولار، فما عندي سنقل يعني دولارات، لان بالباص ماشين صغير ياخذ بس السعر مال التذكرة، يعني ياخذ 2.5 دولار، يعني ما تقدر تحط فيه مثلا 20 او 5 او 10، ما يرجع لك اللي يبقى. فهنا المشكلة. والجو بارد حيل والله، انجماد انجماد، وانا رايح مشي. فبس حبيت اشوفكم المعاناة مالتي. يا راح امرض. اوه لو تشوفون، لو هنا يمي وتشوفون الهوا شلون، والله مثل السكاكين يقصقص يا يابا. يلا تحياتي لكم، نشوفكم ان شاء الله.